إن الطماطم غنية بفيتامينات E و C، فهي تحتوي على معادن حيوية وكربوهيدرات وألياف وحمض الفوليك والبروتينات المهمة للنساء الحوامل، إذ تحتوي حبة واحدة من الطماطم متوسطة الحجم على ما يكفي من فيتامين C للعناية ب40% مما تحتاجه الحامل من هذا الفيتامين بشكل يومي. إن الطماطم تحتوي على نسبة عالية من الماء، يمكن أن تزيد من الترطيب، حيث يضمن تناول الطماطم أن جسمك لن يعاني من فقدان الماء. يؤثر نقص الحديد في الحمل وعلى نمو الطفل وتطوره، والطماطم تضمن لك الحصول على تلك العناصر الغذائية الهامة. وعلى الرغم من أن الطماطم تحتوي على كمية صغيرة من الحديد، إلا أن فيتامين C فيها يمكن أن يعزز امتصاص الحديد من الخضروات الغنية به. تحتوي حبة واحدة من الطماطم على ما يقرب من 30 سعرا حراريا، لهذا تعمل الكربوهيدرات الموجودة فيها على توفير الطاقة الحيوية أثناء الحمل، فتساعد النساء الحوامل على التغلب على الخمول خلال هذه الفترة. إن الإمساك هو شيء آخر يسبب الألم عند النساء الحوامل، بالتالي من المفترض أن يأكلن الأطعمة الغنية بالألياف، إذ تحتوي الطماطم على مستويات عالية من الألياف الغذائية التي تساعد في الهضم الصحي. ويمكن أن يقلل الاستهلاك المنتظم للطماطم أثناء الحمل من خطر الإصابة بارتفاع ضغط الدم أو تسمم الحمل، إذ يحسن مستوى البوتاسيوم في الطماطم من تدفق الدم، ما يقلل بدوره من الضغط على القلب. هذا يساعد في علاج ارتفاع ضغط الدم. إن الليكوبين هو مضاد قوي للأكسدة، يوجد بشكل خاص في الطماطم، وهو يحمي من تلف الخلايا وتسمم الحمل والعيوب الخلقية عند الأطفال، كما أنه يساعد في الولادة الصحية للأطفال. وتعتبر الطماطم من المطهرات الطبيعية التي تساعد في محاربة الجراثيم والوقاية من الالتهابات. هذه الخاصية تجعلها مفيدة للنساء الحوامل، لأنها يمكن أن تساعد في محاربة أي عدوى بشكل طبيعي. إن سكر الحمل هو أحد الأمراض الذي يقلق النساء الحوامل، ويعتبر تناول الطماطم بشكل منتظم أثناء الحمل مخفض للإجهاد التأكسدي لمرضى السكر. إن فيتامين ك هو مهم لتخثر الدم، لأنه يمنع فقدان الدم ويقلل من خطر النزيف. وإن الفولات أو حمض الفوليك مهمان في المراحل المبكرة جدا من الحمل لتجنب عيوب الأنبوب العصبية عند الطفل، وهي عيوب خلقية في الدماغ والعمود الفقري والحبل الشوكي، كلاهما موجود في الطماطم، ويجعل من الطماطم جزءا أساسيا من نظام الحامل الغذائي.